أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست على الهامش. أنا إسلام السمان، والنهاردة هنغوص في موضوع بيهمنا كلنا كأصحاب بزنس أو ناس بتفكر تدير فلوسها بحكمة، على الإقراض في الإسلام والتضخم. كتير بنسمع سؤال: هل الإسلام واقعي لما يقول سلف 1000 جنيه وخدهم بعد سنة 1000 جنيه برضه؟ مش التضخم هيقلل قيمتهم؟ يلا هنفهم الموضوع ببساطة مع نصايح عملية وأمثلة من الحياة. جهزوا النوتس وخلينا نبدأ. أول حاجة، التضخم إيه؟ هو لما قيمة الفلوس بتقل بسبب زيادة الأسعار. لو سلفت 1000 جنيه النهاردة وبعد سنة رجعولك 1000، ممكن قيمتهم تبقى 900 جنيه بسبب التضخم، فبتحس إنك كمقرض اتظلمت. بس الإسلام مش المشكلة. النظام المالي الحديث هو اللي بيطبع فلوس ورقية بدون غطاء ذهبي، فبيسبب التضخم. الإسلام بيقول استخدم الذهب والفضة لأن قيمتهم ثابتة نسبياً. مثال: لو سلفت 1000 جنيه النهاردة ودي تساوي 20 جرام ذهب بسعر 50 جنيه للجرام، وبعد سنة سعر الذهب بقى 60 جنيه، ال20 جرام هتساوي 1200 جنيه. لو اتفقت معاه يرجع 20 جرام هتاخد قيمة 1200 جنيه، يعني فلوسك محفوظة. تاني حاجة، حدد مدة السداد. لو سلفت من غير موعد واضح، ممكن بعد 10 سنين قيمة الفلوس تضيع. اتفق على مدة زي 6 شهور أو سنة، ويفضل تسلف ذهب. مثال تاني، لو سلفت واحد 5000 جنيه ودي كانت تساوي 100 جرام ذهب بسعر 50 جنيه للجرام، وبعد سنتين سعر الذهب بقى 70 جنيه، لو رجع لك 100 جرام هتاخد قيمة 7000 جنيه. تالت حاجة ودي الأهم، الإقراض في الإسلام مش بزنس، ده تكافل. زي ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن السلف يجري مجرى شطر الصدقة. لو سلفت 1000 جنيه ورجهولك 1000، كأنك تصدقت ب500 جنيه. إيه؟ لو المقترض معسر وقلتله براحتك سدد لما تقدر، هتكسب ثواب صدقة كل يوم. مثال من الحياة: مرة سلفت قريب 2000 جنيه واتفقت معاه يرجعهم بذهب. بعد سنة قيمة الذهب زادت، فرجع لي ذهب بنفس الوزن وحافظت على قيمة القرض. الخلاصة، الإسلام واقعي جدا. التضخم مشكلة النظام الحديث مش الإسلام. سلف ذهب، حدد مدة السداد، وفكر في القرض كتكافل. ابدأ طبق الحلول دي وهتدير معاملاتك بذكاء وأمان. لو عجبكم المحتوى اعملوا لايك، اشتركوا في القناة، وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أنا إسلام السمان، استنوني في الحلقة الجاية، والسلام.